هذا خبز شاف. Enfin كان خبز croûton، هذا خبز يولي croûton، او كان يعيطوا له croûton parce que يقرمش. اسمع، هاكاش دير ال croûton تاعك. لازم الحاجة الاولى الخبز اللي يبقى لك في عود تخليه قدام في نهارو ديرو يتكونجلا هكا، ومن بعد هادو ما باش كان طايبين يتحرقوا لك، لازم تنحيهم. Donc تنحي la croûte، نحيها bien هكا، وهذه تقدر دير بها la chapelure، ما ترميهاش ها. حسب الطرمه. اه، حاجة ما ترمى، rien se perd، tout se recycle. Voilà، ودير la quantité اللي تحبها، ومن بعد هنا تجي لازم تكون مسطرة في عينيك، فهمني؟ Puisque مكونجلي تقدر تقطعو سوا سوا، قطع les croûtons ديالك هكا، وإلا جاتك صعيبة تقدر دير شوية بشوية، mais l'essentiel تقطع des cubes، ولازم تقطع بسرعة parce que تمتم يديكونجلا. Voilà les croûtons تاعك ترميهم في bol، كاع تخلي الفتات كاع هنايا، ترفد غير الحبيبات تاعك هكا، ها مليك، hop هكا، ومن بعد direct rapidement زيت زيتون، ملح، زيدهم شوية ملوحيه باش يكونوا شوية مالحين، يكون عندك ال thym زربعو من الفوق، شوية في الكحل، المغرفه ديالك، دير تخليطه، تخلط bien الزيت، الا لازم تزيد شوية الزيت زيد شوية الزيت، شمخهم تخاف بنينه الزيت، ازرعهم bien هكذا كيما رانا 180 درجه، 5 دقائق في ال four حتى ل 10 دقائق، ça dépend الاخرين ديالك les croûtons ديالك، ça dépend la température تاعهم، ال four تاعك. المهم تريح تعسهم واحد 5 minutes، تريح تطلع عليهم تشوفهم حمارو، تقدر ديرهم شوية بيوضه، شو حنا نحبوهم bien toastés كيما شفتوا هنايا، نحبوهم bien قهويين، شو la couleur originale هم اللي كاش يوليو، نحبو vraiment يكون يقرمش يقرمش نشف bien و croûton طايب، نديروه يطيب نوريو لكم كيف يخرج. هاي شوف voilà راك تشوف، ما تقدر تبدل تدور، شوف الجهة هذه ça dépend ال four تاعك باش تفهموا، هذه الجهة تاع l'arrière الداخل تسخن اكثر، en général تاع برا سخونة خير. دوك نقلبوه نعاودو ندخلوه باش هذه الجهة طيب، نقدروا نحيو هادو باش ما يطيبوش اكثر، mais voilà normalement هذه la couleur تاعنا شابه، ولا تقدروا تخليوها كاع عندكم mix بين اللي طايب اكثر واللي طايب قل قرميش، mais normalement تكون حاله uniforme هكايا. و هاوليك واجد croûton تاعكم، زيت الزيتون، بنه تاع الخبز، الزعتر، même زيد شوية الثوم، تقدروا تكربتو شوية الثوم من الفوق، حاجة la classe. Voilà كيما ديروا les croûtons تاعكم à l'huile d'olive وبالزعتر باش تقدروا تحطوها مع la salade تاعكم، ديروا فيها الكرميش، تقدروا تحطوها ثاني مع la soupe de poisson تاعكم، تقدروا تحطوه plusieurs choses، تقدروا ديروا له استعمالات ما يخلصوش ال croûton تاعكم. Donc pain de mie ما ترميوهش، غارديوه، ديروا به ال croûton. اتهلا.